ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله ما شاء الله سنة الله ما شاء الله ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله ما شاء الله الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا ما شاء الله ما شاء الله أحسنت ما شاء الله الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله ما شاء الله وكفى بالله حسيبا ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله ما شاء الله أحسنت بارك الله فيك ما شاء الله وكفى بالله حسيبا ما شاء الله سبحان الله ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ما شاء الله ما شاء الله بارك الله ولكن رسول الله
مرة أخرى. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ما شاء الله. سبحان الله. وكان الله بكل شيء عليما. ما شاء الله. سبحان الله. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. ما شاء الله. بارك الله. أحسنت. ما شاء الله. اللهم زدنا مرة أخرى يا شيخ. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. سبحان الله. تحيتهم يوم يلقونه سلام. الله. ما شاء الله. ما شاء الله. تحيتهم يوم يلقونه سلام. ما شاء الله. وأعد لهم أجرا كريما. ما شاء الله. الله. سبحان الله. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله. ما شاء الله. الله. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. ما شاء الله. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ما شاء الله. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا
ما شاء الله. صدق الله العظيم.